السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد من سلسلة Apprendre le français على قناة اليوتيوب Apprendre avec Salma. اليوم غادي ندوي لكم على أخطاء شائعة ولا بعض الأخطاء الشائعة في اللغة الفرنسية. دونك دي زيرور كورونت اللي كيكونوا في اللغة الفرنسية اللي يقدروا ميم الفرنسيين ولا لي ناتيف، يعني الناس اللي اللغة ديالتهم الأم هي اللغة الفرنسية يقدروا يديروهم. Erreur numéro 1. الغلط الأول، بزاف الناس تيقولوا ils croivent، يعني في الفعل croire ما تيصرفوش مزيان هذا الفعل هذا. الفعل شفنا كيفاش كنصرفوا الأفعال في اللغة الفرنسية، والفعل croire اللي هو تنطيق في شي حاجة croire تنقولوا je crois, tu crois, il croit, nous croyons, vous croyez, il croit. ما كايناش شي حاجة سميتها ils croivent. دونك ils croivent غلط و il croit كما مكتوبة هنايا صحيحة. Erreur numéro 2. الغلط الثاني، إمتاش كنستعملو second. second إلا استعملناها يعني ما كاين حتى شي حاجة، حتى شي واحد ولا حتى شي حاجة من موراها. مثلا هنايا on a dit il a fini second sur 300 candidats، هذا غلط. second تيمعني علينا ولا تيعني بأنه ما كاين حتى شي واحد من مورا الثاني. دونك كنقولو le premier, le deuxième et le troisième il a كانت une troisième personne. ولا تنقولوا le premier et le second il a كانوا غير زوج. donc il a fini second sur 300 غلط. il a fini deuxième sur 300 candidats صحيح. il a fini second يعني جا هو الثاني ومن موراه ما كاين حتى شي واحد اخر، هذا تا هو صحيح. erreur numéro 3. الغلط الثالث، هنا خديت لكم شي امثله ديال دي زيكسبرسيون ولا شي جمل كنقولوهم في اللغه الفرنسيه اللي غلط. مثلا مونتي اون هو، دابا الاغلبيه تاع الناس تيبغيو ملي كيبغيو يدويو بالفرنسيه كيجيو كياخذوا داكشي اللي كنقولوه بالدارجه وكيترجموه للفرنسيه. هذا ما خاصوش يدار. بحال مثلا حنا كنقولوا غنطلع للفوق مونتي اون هو غلط بالفرنسي، حيت مونتي ولا الفعل ديال مونتي ما يمكن يكون غير الفوق، ما يمكنش لينا نقولوا مونتي اون با. دونك مونتي سوبوز كو سي ان هو، مونتي ما غادي يكون غير الفوق، دونك كنقولوا مونتي. مونتي اون هو غلط، مونتي صحيحه. au jour d'aujourd'hui غلط، تنقولوا aujourd'hui. au jour d'aujourd'hui بحال كنديروا une répétition، بحال كنعاودوا الهضره غير aujourd'hui صحيحه. sortir dehors بحال monter en haut، sortir يا اما sortir يا اما حيت sortir ما يمكن غير تكون برا، دونك يا اما كنقولوا aller dehors ولا sortir. ما sortir dehors غلط. c'est très magnifique. magnifique اصلا هو النيفو الاخر ديال شي حاجه زوينه، يعني ما يمكنش لك تكون شي حاجه اكثر منها. دونك ما يمكن سي تري مانيفيك بحال كنديروا غير اعاده. دونك كنقولوا سي مانيفيك، تري مانيفيك غلط. سي مانيفيك. سي بلو بير نفس الغلط، يعني بحال سي تري مانيفيك سي بلو بير هي شي حاجه خايبه بزاف، ما يمكنش لينا نلقاو شي حاجه خيب منها. دونك سي بلو بير ما غتزيدنا حتى شي حاجه، غنقولوا سي بير وصافي، ما غاديش نقولوا سي بلو بير بلوس سي اون ريبيتيسيون ولا اعاده لي انوتيل اللي ما عندهاش لاش تكون. erreur numéro 4. الغلط الرابع، merci quand même غلط. تنقولوا merci quand même وهذا غلط شائع بزاف تاع الناس كيديروه، يعني quand même بلو سونس ولا بالمعنى ديال malgré tout، même si. donc c'est merci quand même ماشي quand même. erreur numéro 5. الغلط الخامس، c'est un beau appartement. هذا غلط.
ما يمكنش شوفوا هنايا بو تيسالي بلو سون ولا بلو سون او يعني او سي اون فويال كما كنا شفنا في الدروس الاولى او سي اون فويال و ابارتمون تيبدا حتى هو اون فويال دونك ما يمكنش ليك دير ولا ما يمكنش ليكم ديروا او وتبعها غتجي ثقيله دونك هنايا لو بو غادي يتبدل وغادي يرجع بال دونك اون دي سي ان بel appartement سي ان bel arbre هادو صحاح سي ان beau appartement ولا ان beau arbre سي غلط. erreur numéro 6 الغلط السادس etc etc اللي معناتها الى اخره تتكتب ETC بالفرنسية بحال كما كنكتبوا إلخ ولا ألف لام خاء باللغة العربية والأغلبية دايوغ حتى الفرنسيين بنفسهم تيقولوا اكسيتيرا اللي هي غلط بالإكس اللي هي غلط alors que هي كلمة لاتينية سي دو لاتان و تتكتب اي او تي سيتيرا اي سيتيرا اتسيتيرا دونك هذا هو اللي صحيح etc وماشي etc. erreur numéro 7 الغلط السابع je suis bien je suis bien الناس بزاف كيستعملوها في الجواب ديال شي واحد مثلا تيقول لك ça va est-ce que vous allez bien تتقول ليه je suis bien هذا غلط يعني je suis bien تقدر تستعمل ولكن ماشي en réponse à la question est-ce que vous allez bien ولا est-ce que ça va je suis bien تقدر تقولها مثلا مني كتكون في شي بلاصه جالس مثلا وقال لك شي واحد ميتيفو بيان مثلا سحاب ليه ما جالسش مزيان ولا ما مرتاحش تقول ليه نو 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 جو سوي بيان alors que مني كنقولوا لك واش صافا تنقولوا جو في بيان وهي الاصل ديال هاد جو في بيان ولا الي بيان اصل ديالها هو شحال هادي كانوا كي باش نعرفوا واش اون بيرسون ولا شي واحد مريض ولا لا تيسولوه واش كيمشي مزيان للمرحاض داكور دونك اسكو هي الاصل ديالها اسكو vous allez bien aux toilettes وبقات منها يعني بقات كتتبدل على مر السنين ورجعت جو في بيان تتستعمل ملي كنسولوكم اسكو صافا تنقول جو في بيان ولا تري بيان ولا هذا ولكن ما تنقولوش جو سوي بيان جو سوي بيان تتستعمل ولكن في بلايص اخرين. erreur numéro 8 الغلط الثامن je visite des amis هذا غلط on visite un lieu يعني on visite شي بلاصه je rends visite لشي واحد donc je visite des amis غلط je rends visite à des amis صحيح je visite un lieu je visite Casablanca je visite Marrakech هذه هي صحيح. erreur numéro 9 الغلط ولا الخطأ التاسع faire une question on ne fait pas de question on pose une question كنسولو on pose une question ما كنديروش une question donc faire une question غلط poser une question صحيحة. erreur numéro 10 je pars en voyage le lundi le ما كنقولوهاش قبل من نهار في السمانه يعني الا بغيت نقول غادي نمشي شي بلاصه ولا غادي نسافر lundi غادي نقول je pars en voyage lundi prochain mais ما غاديش نقول le lundi prochain donc je pars en voyage le lundi ou le mardi ou le vendredi غلط تنقولوا je pars en voyage lundi prochain ou mardi prochain ou vendredi prochain هذا هو اللي صحيح. كان هذا الدرس ديالنا ديال اليوم نتمنى يكون عجبكم
صيفطوا ليا إلا كانت عندكم أسئلة على هادشي ولا d'autres expressions، يعني جمل كنستعملوهم بحال هكا اللي كتعرفوهم بأنهم غلط، pour échanger ولا باش نتحاوروا عليهم. ما تبخلوش علينا بكليك على الانخراط، على زر الانخراط وتفعيل الجرس، وهذا طبعا فضلا وليس أمرا، باش يوصل هادشي الناس اخرين اللي يقدروا يستافدوا منه. انا نخلي لكم الراحه ونقول لكم على بروشين ان شاء الله. بسلامه.